طبعا إشي مخيف، شو بدي أحكي لك، كتير مخيف كمان، بس الحمد لله عدت. لما كنت تسمع صوت قذف وشظايا حواليك، شو بده يكون؟ بعد مثلا الصاروخ بتسمع صوت الشظايا، بتكون خلص خايف إنه بأي لحظة تيجي شظية على المكان اللي أنت فيه. كل يوم بمكان يعني كأكل، كشراء. يعني ابني حتى مرض وما كان في انه حدا يعالجه. معايا الجنسية الكورية وعايشين في غزة حاليا، وإلنا 26 تقريبا شهر في وضع الحرب في غزة. الحمد لله اليوم طلعنا من غزة وصلنا على مصر. الحمد لله احنا طلعنا من الحرب من الوضع هذا، بس ضايل قرايبنا وعيلتنا في غزة، فالوضع في غزة جدا صعب. يلا يا عم يلا عباس.